وكمان عايز 50,000 مشجع في دور ال 32. امال ان شاء الله لما توصل نهائي بقى هنجيب لك الجيش والشرطه والشعب يحضروا الماتش؟ هو ينفع يا جدعان اللي بيحصل في الزمالك ده؟ الزمالك بيخسر من فريق محدش يعرف عنه حاجه. انا قعدت اسبوع كامل عشان احفظ اسم الفرقه دي. وكمان عايز 50,000 مشجع في دور ال 32. امال ان شاء الله لما توصل نهائي بقى هنجيب لك الجيش والشرطه والشعب يحضروا الماتش؟ طب ما انا عندي فكره حلوه، ممكن نضم استاد القاهره على برج العرب ونحشي كل ده جمهور عشان ماتش في دور ال 32. وبعدين انت سبت اللي حصل طول ال 90 دقيقه في الماتش هناك وجاي بتفكر في ماتش العوده؟ ازاي اساسا الزمالك يخسر من فرقه زي دي؟ انا لو من اصولي كنت سبت لعيبه الزمالك هناك وريحت دماغي. وبعدين انا لاحظت حاجه غريبه قوي في الماتش ده، ان شيكابالا كان لابس تيشيرت الزمالك عليه الراعي الرسمي لنادي الزمالك، ولاعيبه تاني في الفرقه كانت لابسه نفس التيشيرت وما عليهوش الراعي الرسمي. يا جدعان قسما بالله في حاجه بتحصل غريبه في نادي الزمالك، ولا لعب ولا شكل ولا تيشيرتايه حلوه. ايه اللي بيحصل جوه نادي الزمالك؟ بامانه الله يكون في عون جمهور نادي الزمالك. عم كولر بنسي الاخطاء الكارثيه اللي هو عملها طول ال 90 دقيقه، وبدا يقول لك ان لعيبه الاهلي عندهم مشاكل وعندهم هموم وانا لازم اشاركهم في مشاكلهم. انا عايز اعرف مشاكل ايه يا كابتن كولر اللي عند لعيبه النادي الاهلي؟ هل مثلا محمد الشناوي عنده قسط ثلاجه ما عرفش يدفعه؟ او مثلا محمود كهربا متاخر عليه كهربا فمش عارف يدفعها؟ سؤال هنا لمستر كولر، لعيب بياخد 10 مليون في السنه، ايه المشاكل اللي ممكن تقابله او ايه الهموم اللي هتبقى عنده؟ فوق معانا يابا الله يكرمك عشان الواحد خلاص يعني. ناس كتير قوي اليومين اللي فاتت بتربط خساره النادي الاهلي بعدم وجود سيد عبد الحفيظ، وكل الناس كانت بتتكلم وتقول لك ان سيد عبد الحفيظ وجوده على الدكه مهم. سيد عبد الحفيظ مرعب للاتحاد الافريقي. انا من وجهه نظري شايف ان وجود سيد عبد الحفيظ على الدكه مرعب للاتحاد الافريقي والحكام شمال افريقيا كلهم. سيد عبد الحفيظ اهلاوي بيحب النادي الاهلي، لما بيبقى قاعد على الدكه بيبان عليه قوي ان هو محروق على تيشيرت النادي الاهلي. مفيش لعيب من اللي في الملعب كان يقدر يستهتر كده بالخصم في ماتش سهل جدا للنادي الاهلي، وده اللي جمهور الاهلي في الفتره اللي فاتت كان بينادي بيه. كان على طول يقول لك ايه سبب اقاله سيد عبد الحفيظ؟ طب سيد عبد الحفيظ مشي ليه؟ طب الكابتن محمود الخطيب يطلع بيان يقول لنا. جمهور النادي الاهلي عارف ومتاكد اهميه سيد عبد الحفيظ على الدكه. انا كاهلاوي اتمنى اشوف سيد عبد الحفيظ في الفتره اللي جايه قاعد على دكه النادي الاهلي. كولر قال انا هسحب الموبايلات من لعيبه الاهلي وممنوع التحدث على السوشيال ميديا والكلام ده كله. على فكره الكلام ده ما كانتش شغل كولر، ده كانت شغله الوحش سيد عبد الحفيظ. وبس كده يا سيدي، السلام عليكم.